يا ولا الله، اللي عنده شي وطواط في الدار، اللي عنده شي وطواط يخ يبقى يوطوط عليها، يبقى شي يوطوط عليها يا اختي، ما تيسكتش كاع النهار هو يوطوط كاع النهار بحال شي وطواط كاع النهار. راك ستي راجل اللي يوطوط عليك، حنا ربينا بايرات. الله يرضي عليك اختي، نير يا اختي الله يا يرضي عليك اختي على ككل مراتي. هنا طيبك. شي واحد الناس ما لقاوش ثقل من اللي زار ما لقاوش. القط راجل صغير، خليني نهضر سدي فمك. كاع النهار عادي راه القط راجل صغير، سنان الحليب معروف موفر لها بحال جميع الحصه احتياجاتها الاقتصاديه وكنخلص لها الضوء والماء. مالك، راه ما بقاوش عندنا بحاله. مالك الله قول يرضي لي عليك، تهلا يدنا في قول لي الراجل. هذا راه راه كاينين كرات شله الخير في عيالات الوطن كيتسناو فيه. يا ويلي سيري، راك ما فاهمه والو في ويلي حياتك. مالك، واش انا راه ما بقاوش، واش تي ماشي بحال وحده بايره دابا. انا صافي تي نزار، تابعني عاك راك تبقى معاك نزار، عاك دير لك هكاك، ما تديش على مالك. اصدق مفوت مره مره انا خايف، ماشي غنشكر لي راسي اقسم ماريا. بالله شكرا الا اختي خايف. ماريا، خوتي ورده ورده ورده. صافي صافي صافي، ما تضحكوش فيكم العدو. السيده مزوجه جوج المرات ما كتقاداش، وزيده تزوجت الثالثه ورغم ذلك عمرها ما عيات. مالك الله يرضي عليك، راكم خدتي واحده اخرى كره من نهارك خدام على راسك، تقول لك خلص الماء وخلص الضو وجيب هادي وجيب هادي وجيب هادي ولا المقير ديالها الضو اللي مازال فيه الضو هادي، راه المقير ديالها كيدخل مع العظام، السم كتخرجو من فمك. حول باها جري عليها. فين جري عليا؟ تعابيني بحال امك تجري عليك. انا ما عمر با جري عليا. مالك والدي وبركه من الاوانه تبدا تحشي ليا في الهضره زعما باش تطلع حتى راسك. سامح يعز علي الشوه اختي بزاف. سامح في الشوفه كيف كيف عدو بحال الدنيا هاديه، ما على بالوش وعباد الله ما على بالو حتى بحاجه. الشوفه دايرو عدو بحال كاسكروت في الطون بحال مول فمك غبطون صولي. الله يحفظك حبيبه وقلوبك. يعني ما جبتيش مالك ما رجعتيش طاليان، ما ناويش ترجعي خلاص. بوب خويا يا ويلي اختي، كون صايم تنهرب دابا نجي ان شاء الله. راه في المغرب طاليان، راه فيه الشتا. توحشت اختي طاليان، نكذب عليك بغيت نمشي. سمعيني عرفيني قنعت شي، اقسم بالله هادي الهضره متفارق معاك كي بقى تبعك شي واحد وخذيها من عندي. وانا ما بغيت حتى حد يتبعني، تعبني مريضه بك سير عطيني تيسع تفرق معايا. راكي فيا باش طالع مرض نزار، مرض نزار مريض بالارقام، راه انا اللي تنطلع اللايفات. ماشي انا كنطلع اللايفات، حولني ملي كنت في الحبس طلعت شي لايف تخليني سير. ومالي كنت ندخل العاقه وكنت نطلع اللايف حتى الالف الفين على قبلي انا. يا باش قبلك انت شكون؟ ما عرفتي انت كنعرفك شي واحد بيا انا باش تعرفتي. سالينا يا رصتيني. الله يسامح الله يسامح. لا باغي نطلع مالك، حنينه حنينه وخا بكاك حنينه. نكذب عليك. لا لا بالدور عاد باقي تلقى احسن من مالك. يا ود الدريات موجودات، عطا الله عيالات بنات الناس اللي باغيين غير يتستروا. وهذه سترناها وما لقينا فيها خير. لا لا ويلي كثر من هادشي. يسد عليك الواحد هو اللي بقى ديال الراس. سكت انا عاد ناويه. بقات لاصقاني تزوج بيا، شوتيني مع المغاربه كاملين. حقا الا ما تزوجتيش بيا غادي يقولوا لي لا حق هذيك، بقيت تزوجت بيا النتيجه. ما تبقاش تكذبي على عباد الله، انا ما عمري تصاحبت معاك. هذاك الكذوب ديال الحمل خليه عندك. الحمل الفطفاط الاخر عرفتي، تكلسي وتبيت فطفطي تلوي رجليك بحال الله يرحمك بها الوالدين سيري بحالك لطاليان. خو عليا الدار ما بقيتش، ولاتي خانقاني في هذه الدار هذه قسما بالرب. خانقة انا، نخلي لها الدار واقيلا وغنمشي بحالي. عاك تجبد طاح الحك وصاب طاح. غضبي واحد شويه سيري هات جارتك سيري، وما كتغضبيش والاحاسيس ميتين عندك. لا حول ولا قوة الا بالله. دابا عاد كوكب شعبي وكبر كبر مشى ورجعت الثومة. ديري لي ابوني، راه درت لك انا ابوني، انا غندير لك ابوني دابا. مرحبا مشرفين اختي، وما ديريهاش منا قلت الصواب وسمح لينا. مسامحة، تسامحوا مع روسكم ضروري يا اختي. اتو تالو سلامة. تزوج بها غير كطلب في الجامع، وما تزوجش بها دراس الفيل. النيات ديال الطاليان جمعات باغا تجرب. انا راه معاك ولد الناس، اقسم برب الكعبة لا معاك ولد الناس. جبلت الناس معايا والله. المخ الويض ما قصرتي في حياتك اسير. مخ الويض الله يخاف عليك، اسير بحالكم. دابا تبغي تقلبي على الكاسكروطات في الليل. ومال الكاسكروطات
واكل شارب الحمد لله بيز اليز. بقات في هذه الماكله ديال الدار دايره اللحم بخر، اشوف الطياب ديال اخر الزمان، اللحم بخره وجايبه ليا ناكل. تواضعت لك واقيلا وريحت لك انا في دارك، باغا تحتقريني بهذه الماكله. لا لا اي بصح كشتكش تاكل الزهر توحشنا بالك اخويا، ما كاين لا بال لا والو. ما طلب 20 ما كندور ما كنخرج. كتشوف فيك مارتي صباح وعشيه طبيعي الحال الدصر عليا، ولكن ما حمدتيش الله. واخا ديتي برتي كتاكلي سخون، ما فهمتش الماكله تاكلها سخونه، الحريره تشربها سخونه، الشعريه تاكلها سخونه، مسطيه انت ولا مال؟ شياتك دايز تنقير عادي كبك بكاس ديال المراره. نزار اش حتى شي واحد ما عنده مشاكل عائليه مع دارهم؟ راه الفرق بيني وبينك هو انني كنتمر في اللايف وهذا غلط، فقط كندير معاها النقاط على الحروف. راه كاين 1100 هو عافاكم، ديروني اخوكم، ديروني واحد منكم، راه انا الوحيد اللي كنعاود المشاكل ديالي قدام الناس الحمد لله. راهي كاينه الدار كاينه الطوموبيل، مالك عندها باسبور احمر؟ امكاني ان المشاكل ديالي نخليهم ما نبينهمش ونبين لكم غير داكشي الزوين، وبنادم يقول واو نزار، ولكن شي كنعاودو مش برانيين عليا. لهذا الله يرحم لكم الوالدين لما كبسوا قبله وندم على النار اللي عرفتني فيه. تاكل نوض انا ماشي بحالك ناكل سخون، انا حتى يبرد عاد ديك الساعه ناكلو سالينا. احنا مشاهير تزوجنا بكم انتوما ما معروفين ما والو، انا الوحيد اللي درت هذا الغلط، انا الوحيد. او الياس الملك علاش وش هاري بدر علاش ما يتزوجش؟ الله يفعل والو اخوتي، واش كتسمعوني ولا ما كتسمعونيش؟ راه ربعة سكيدات وحده مورا وحده ما يمكن. ايوا كون درتي لابون ما غنطيحوش في هذا المشكل، مايمكنش. ونزيدك واحد القضيه، الشفره هذه حاجه اللي غنقول لك راكي عارفه، راه ما سالاتش الكونيكسيون، راه الكونيكسيون ما داخلاش عندك هنا في الدار. سمعني سمعني، الكونيكسيون ما سالاتش كاع، ما سالاتش، راه الريزوني ما عندكش هنا في الدار ديال اتصالات المغرب، هذه فهمتيها؟ راه كون سالات لك الكونيكسيون راه اللايف ما غيطلقش كاع. هي دابا شنو كيتسحب ليها؟ كيتسحب ليها لا قربات تقدر الكونيكسيون اللايف كيتقطع. واش العقليه كيف دايره؟ الصوت كلشي كيقول لي الصوت مشاكل. والله مالك الا باغي مشي عند بواك قسما بالله، مشي غير عند الوالد ديالك ارتاح شويه، غنبقى معاك دير لي الماء في الكلاوي. الاحسن اختي كل واحد يشد طريقه. شي بخير؟ الحمد لله. وانت؟ الحمد لله، الحمد ربي ونشكره. جزائريه؟ نص جزائري نص بحرينيه. مرحبا بالناس ديال البحرين، ولكن اين بلاصه عايشه انتيا؟ البحرين. واش دابا اللي بغيت نفهم هو ان باك جزائري وماماك بحرينيه؟ ايه. وشكون اللي كتفضلي بزاف، الجزائر ولا البحرين؟ اثنينهم. لعبي جوله اختي لعبي. يلا. والله العمر كله. ليش حال في عمرك؟ العمر كله قلت لك. ما فهمتينيش اختي اش باغي نقول لك، زعما شحال في عمرك؟ قصدك كم عمري؟ شحال لاج ديالك؟ واش 20 عام 30 عام 32 عام شحال بالضبط؟ 40 عام. ما تكذبيش عليا. ما نكذبش عليك. مش 40 مش قاعد نكذب عليك. مش قاعد نكذب عليك. خدامة شنو كديري؟ والله ما اشتغل. واش شنو كديري في حياتك؟ بس قاعد اقابل اللايف تخيل؟ وقابليني انا نطلع معاك ديما 24 ساعه على 24. ايه والله ادخل العب جولات. الله يرحم لكم الوالدين. اي والله شي مطالعين مع بحرينيه وتشوف السكور ديالي، قد السكور ديالي كبس الله يرحم لكم الوالدين. بس كبسوا كبسوا، خلينا نفوز على نظام. نظام انت من وين؟ انا من السويد. من؟ من السويد. انت مو من السويد، انت جزائري، بس من وين؟ من اي منطقه؟ لا قوه الا بالله.
اختي كون عايرتيني وما قلتيش هاد الهضره هادي. هلو انا ما رضع الجزائر لو سمحت. هادشي علاش ما كنبغيش نطلع مع التيتيز، كنخافكم غير لا تحرجوني. شنو تقول؟ وردتين جايز. جايز؟ يودي يودي على جايز. ثانكيو. انت من وين؟ اختي انا من العراق. ما تكذبش. الله يا اختي لا من العراق بالله. انت مغربي؟ نعم. اوه نعم والله قاعد تهدر لهجتنا ترى يعني غريب. لهجتكم راه انتم اللي سارقين اللهجه ديالنا. اسمع ما تدخلش في سارقين ما سارقين، بس انت يمكن من منطقه قريبه من الجزائر فشوي اللهجه متقاربه. واش انا كان في الرباط وكتقول لي من منطقه قريبه من الجزائر؟ علاه قاعد تهدر جزائري؟ انا كنهضر جزائري. ايه اختي شتك بحال باغا تلبسيني بالمقلوب ما فهمتش. يلا جزائر مغرب كلها ونحن شعب واحد ما لا داعي ما في شيء يفرقنا. مالك دابا دي قالت لك انا لهجتي جزائريه ما فهمتش. قولها من سويسرا. وهذه رسالة اختي حقنا هذه على اسمي، هذه سميتي. سميتي هذه على اسمي. سميتك؟ ايه اسمي ملاك، اسمها ملاك. راه مراتي سميتها ملاك، اجي ملاك هنا. دقيقة عافاك. بنتك؟ قلتي شي هو ملاك اجي. خليها خليها. واش الله يرحم لك بها الوالد بينك، بربي تنبينك. بيني مالي. قلت ما ادري والله. ما ادري والله. واش فراسك بانك انت زوينة؟ امك اسمها ملاك؟ واش دابا البسالة مالك راه مراتي مرتك؟ اوكي الله يخليها لك. امين يا ربي، ولكن راه كون سمعتك كون فتارساتك. يا نزار يعني انا ما اعرف يعني هما قاعد يكتبوا لي في الكومنتات. شنو هو البرج ديالك؟ والله انا ما اتكلم في الابراج، هاي حرام ما يجوز. حرام كتفرق انتما بين الحرام والحلال. ميرسي باريسين. واش ما مزوجاش؟ لا متزوجه الحمد لله، عندي 7 عيال. عندك 7 عيال وطالعه من هاد العيل؟ اي والله 7 اولاد عندي. شمتيش ما احترمتيش راجلك؟ عندك 7 عيال وطالعه معايا انايا. والله عادي ما فيها شيء، طالعه باحترامي. ما فيها شيء طالع معايا. عرفت عباد الله كتشوف فيك دابا وجلسه كتقول لي عندي 7 عيال. عادي والله اختي ما كتمرقي بالله. ديري لي ابوني ضربي شي طويره وعاودي طالعي معايا.